عليكم. وعليكم السلام، اهلا وسهلا، نتمنوا تكونوا بخير وعلى خير وبداية سنة موفقة ان شاء الله. جديد عاوتاني بعد la vidéo ديال الافتتاح واللي لقى اقبال كبير وعجب الناس، الحمد لله. وحنا دابا عندنا توقعات ديال 2025، بغينا نشارككم علاش انا درنا فيديو في البداية ديال راس العام. ما عندناش داك الصبر اللي نخليوهم تسناو ليها قبل، بغينا نديروها مع الناس يشوفوا الجديد ديال 25، يشوفوها هما الاولين. ما بغيناش هما ما غيلقاوش بلاصة واحدة اخرى، ولكن بغيناهم يشوفوها هنايا، يشوفوها هنا في المحل. مرحبا. ان شاء الله ديال جيمي ديكور. Alors اليوم اول حاجة قبل لا ندوزو للجديد بغينا نعطوا لها التفريشه حقها، لان لقات شوية الاقبال داكشي والناس بغاو يزيدوا عاوتاني يشوفوها. بالناس اللي غيشوفوها اول مرة، بعض المرات حنا الحمد لله ديما العائلة غادا وكتكبر، كاين اللي غيشوف الفيديو اول مرة. هنا باش الفيديو اول مرة انا بغيت تشوف، ما غنهضروش عليها بزاف، نديروها غير واحد ال rappel، دير غير واحد الدويره خفيفة. هذه تفريشه بهاد la gamme اللي في ال vert. انا غنخلي لك التصاورات اختي كريمة ديال الناس اللي خدموا copier-coller ديالها. علاش؟ وهانتي بالمناسبة هانتي عندنا واحد la commande هنا، ها هي حتى هما تخدمت، يلا غتمشي. يعني هاد التفريشه داكشي جبت لكم. تخدمت بحالها، هانتي ها المخيده عجبات الناس، ها هي. وعاوتاني تساب واحد الحاجة، يشوفوا حتى الناس الخدمة، ما يقولوش هذه غير chantier عاطينا حقها ولا شي حاجة، يشوفوا حتى الخدمة كيفاش خدموا بحال المخدة ديالها. هذا عندهم الفرماجات ديالها حتى هي نفس الطريقة في المخدة ديالها، حتى في les cales dos les coussins نفس les cales dos نفس les coussins. Alors التفريشه copier-coller تبارك الله عجباتكم. ها les cales، ها الكاريات، نفس الخدمة نفس الشيء. ياك جيتي غير صدفة، ياك داكشي اللي كنحطو في ال chantier كتلقاه كنخدموه للناس. لا تبارك الله عليك، الحمد لله. ما تحتاجش تقول لي mais بغيت غير نقول للناس بان اللون عجبكم، باش صحتكم وراحتكم. مرحبا بالصحة والراحة. والناس اللي غيشوفوا الفيديو اول مرة حتى باش تكون عندهم فكرة، باش نعطوها حقها حتى هي التفريشه ديالها، باش نعطوها حقها مرة ثانية. بالنسبة للناس اللي يلاه شافوا la vidéo، هذا من اللوينات اللي دارجه على الموضة، تويب كيجي تبارك الله بلدي 100%. التفريشه ديالو كتجي بحال هكذا. Alors ال modèle اقترحوا عليكم محل جيمي ديكور بحال هكا départ، ولكن pas forcément ديروا بحال هكا في نفس التفريشه. لا كيبقاو واحد les détails صغيورين. مزيان جبتي هاد النقطة اختي كريمة. هو اجي تعالي معايا نشوفوا الطلام. الطلامات خداوهم كاملين بحال هكا في هاد الصاري هذا. Alors هذه دارت voilà بلديه 100%. تماما مزيان جبتي ليا، الله يعطيك الصحة. شوفوا لي جبتي ليا هنا تخدمات بال départ. الناس هادو هنايا هادو ما خداوش ال matelassé، خداو كامل، مشات الطلميطه كاملة بحال هكا. Alors هذه تفريشه بلديه. تماما، مع غتجي المخيط الزواقه بلا uni، تماما بحال هكا. علاش وخداو ال uni هنايا؟ باش الا جاو عاوتاني الطرز عاوتاني بزاف يقدر يقلب عاوتاني هنا، غتعطي تفريشه واحدة اخرى. نقدر ندير مثلا الا كان صالون كبير ندير خديه والوسط مثلا uni. ديما حنا كنخلوا له choix ال client هو يلعب كيفاش ديك النظرة بغاها. كيبقى في التفريشات ما عمرنا كنمشيو copier-coller، يعني غير الفكرة واحد 90% كنخليوه، ولكن ولا بدا واحد 10% ولا 20% كتغير على حساب العبار، يعني كل عبار والفكرة ديالو. ضروري كنبدلوا واحد les détails اللي صغيورين. مرحبا. Alors واضح الثمن ديالو غيبقى 230 درهم. 230 درهم. شوف راه دابا حتى في الجديد فاش غنشوفوه حتى هو بنفس الثمن. كنجيبوا الجديد يعني ديال 280 290 درهم. انا فاش كنبغي ندير برومو في راس العام ولا فاش ندخلوا الجديد، هو كنجيبوا حاجة اللي مزيانه ولكن بثمن مزيان، ماشي كنجيبوا شي حاجة اللي دايزه ونديروا اننا راه درنا برومو 150 120. لا هذه ماشي في الصفة ديال صافي حيده. حنا لا كنجيبوا الجديد وبثمن مزيان. اكيد، وهذا الشيء اللي بغينا. واليوم غنتعرفوا على الزواقات الجداد من غير هاد الزواقه اللي في هذه. واش كاينه غير في هذا اللون ولا في هذا؟ لا كندوز، راه كنا دوزنا فيها الشيء حتى هنا في التعليقه، درنا الباج ودخلنا كاسيناه بال noir. يعني كيبغي يدير شي واحد ال beige وال noir، فيها الباج ديالها blanc cassé، فيها ال noir، وفيها هاد ال taupe هذا بحال مايل شوية لل marron. Oui هذا taupe foncé شوية différent شوية. فيها اربعة اللوينات ديالها، أربعة ديال الألوان، taupe وال beige وال noir، وعندنا ال vert kaki اللي هو اللوين اللي دارج على الموضة، الثمن 230 درهم. غندوزو إن شاء الله للجديد، الجديد ديال 2025. كاين هاد الزواقة هادي، ها هي شتيها، عطاتني هاد الخدي ديالها. اللي نقدر نقول لك هي اللي بدينا بها، يعني تقريبا قريبه الفكرة ديال هذه في التصوير، غير هذه فيها بوكي كبير، يعني في المخدة كيجي غير بوكي واحد. اما هذه هادو كيقدر ناخذ الزواقه صغيرة شوية، كتجي الزواقه يقدروا يجونا جوج ديال البوكي، ثلاثة على حساب العبار ديال الورده. هذه كتجي بحال هكا، هذه كتجي فيها وحده. عاد عندنا الزواقه الثانية ديالها اللي هي هذه كتجي البوكي صغير تماما. هذا نقدروا ندخلوا في الفاصل اللور ديال المخاد اللي ما كيبغيش يدخل uni، نقدروا ندخلوا في les cales dos les coussins، نقدروا حتى ندخلوا في الفرماجات الا كانوا عندنا الفرماجات اللي كنخدموا به. نشوفوا الكالدويه معاك. هذا الكالدويه هذا غير واحد الشكل، يعني كل واحد وكيفاش جات حلوة. غير وعندنا ال cordonnet الثالث ديالها. انا هذا هو اللي عجبني، اننا كيجينا في التلميطه، ما كيجيش chargé وما كيجيش simple، لا matelassé لا والو، كيجي هو داوي على راسو، يعني كيعطي كل مع هذا. الا كان عندنا الفرماجات كيجي غزال في التفريشه ديالو. تبارك الله. alors بالنسبة لهاد la gamme جديده، شحال؟ هذه فيها اربعة اللوينات ديالها. حاجة واحد اللوين هذا اللي غيعجب الناس بزاف، ال bleu jean. ال bleu jean وال vert kaki راه هما اللي دابا شادين. فيه ال vert kaki وفيه ال taupe. دائما شوف جوج اللوينات اللي ملكيه. هنا. يا سلام، وهذا راه matelassé. matelassé، شوف داك الشيء ديال الخدمه، ما احتاجوش ندويو عليها. مزيان. Voilà، ملي تنقولوا matelassé راه تيكون مغلف فيه la ouate. هانا هانا، شوف الخدمة ديالو، شي في واحد la touche خفيفة ديال ال moison. الناس بالنسبة لل moison، هاد القضية هذه راه دوينا عليها وعندنا دوينا عليها، يعني في ال moison ما يخافوا والو، لو انهم كانوا كيطيروا فهذه فين كيدوز المقص غتبقى غاده وحده، غادي كيطيروا وحده تابعه وحده. ولكن ها شوف، ديما كنبغي نبين هنا فين في بلاصة الخياط ملي كيدوز المقص راه ما كاينش، يعني كطير نص، بعض المرات des fois كيطير نص وكتبقى النص الاخر لاصق. يعني fixé مزيان. Alors بالنسبة لهذا ال cordonnet الاخر زوين. هذا تشيتو في التلميطه في شي صالون بلدي. الا بغى صالون بلدي، هذا في التلميطه يجي روعه. كيف درتي في هذا ال concept؟ ديال تماما، اللي بغى صالون بلدي، حيت هذا الزواقه عطية بلديه. حتى في الفرماجات، يعني يلا كنخدموا في واحد الصالون جديد، يعني صف الفرماجات كيجي روعه. كيجي زوين. مع هذا في المخده، في ال bleu ciel يمكن ولا bleu jean. اي، في هذاك الصاري. بعض المرات كاين شي زواق اللي كيدوزوا عندنا، ولكن راه كيبقاو عندنا في la gamme عندنا كار. حنا غير في الفيديو كنكونوا نوريكم الجديد. انا غنبارطاجيهم معكم بمناسبة هذا اللون اللي وريناكم. اي، كيفاش كيطلع دابا. شوف ديك الصاري راه كنا دوزناها تقريبا، وراه باقي مازال خدامين فيه. مازال كاينه. كاين، ولكن خدمنا بواحد الطريقة شوية اللي مغاير. عجبتني الطريقه. فاش غيشوفوه هما غيفهموا الفكرة ديالها. كاين هذا ال motif ديال ريزات بحال فيرزاتشي. عندنا المخده، عندنا هذه l'avantage اللي فيها ان لا اننا اللي بغى حتى المخاد standard، بحال بغى غير ديال 70، راه كنلعبوا على جوج ديال les bouquets. عندنا هذا كبير، بغينا نسونطريو 70، مخده ديال 70 يجي فيها غير بوكي واحد. بغينا ناخذوا بوكي كبير، ها هو كيجي عندنا. فهمتي؟ بحال اللي كيبيع بعض المرات كاين ما كيعجبوش دوك المخاد كبارين، ياك؟ ولكن الا بغى يدير مخده صغيرة ديال 70 ما كيجيش فيها البوكي بحال هكا. هذيك في الطرزه ديالها لعبنا على جوج، لعبنا على الورده الصغيرة ولا الورده الكبيره. غادي نقدر نديروها في 70. بحال دابا الا بغينا هذا نسونطريو هذه في 70، بغينا مخده كبيرة كناخذوا هذه الورده ديالها، البوكي الكبير. تماما. Alors اللون الرابع ديالها؟ اللون الرابع ديالها هو عندنا هذا الباج. هذا شوفوا ديال ال taupe، راه حيدنا le beige، دابا هذا راه ال taupe ديالها. شوفوا هذا باش يبان لك حتى ديك الفكرة اللي قلنا للناس ديال انه اللي بغى بحال هكا، باش تبان لك اكثر. ها هي، يجي هذا مخده مع هذا تلميطه. شتي كيفاش غيجي في التلميطه؟ عجبتني. صافي، اللي بغى شي يدخلو غير في départ ولا في les cales ديالو ولا les coussins، كيطلع زويون روعه. صراحة تفريشه غزاله، جات بهذه الطريقة هكا، صالون بلدي 100%. Alors بالنسبة لهذا فيه اربعة ديال اللوينات او فيه اربعه اللوينات. شفنا ها هو البيج، وشفنا ال beige taupe ديالو، وشفنا ال vert kaki، وشفنا ال bleu jean. اربعة ديال اللوينات. وفيه ثلاثة ديال les cordonnets. ديال les cordonnets. عاد les accessoires الاخرين اللي كاين، يعني ال matelassé، les accessoires. اكيد. كاين شكيلات وحدين اخرين كيقدروا يتزادوا. les accessoires بلا ما نهضروا عليهم، لان تبارك الله موجودين. هذوك كيبقاو اخر حاجه، كل واحد وشنو عليكم المحل. Sinon ولا عجبتكم شي حاجة راه المحل تيوفرها اكيد. مرحبا. 230 درهم. دائما حنا في 230 درهم. السنة 2025. ودائما في الجديد. عندنا هاد الزواقه هذه اللي الارضية ديالها beige taupe وداخل فيها هاد l'orange. هذا ماشي rouge brique، هذا l'orange، باش نخرجوا شوية عاوتاني على المالوف. Oui، حتى l'orange هو كيجي زوين في les accessoires وفي الزواقات. اختي كريمه، قبل لا نكمل معك هاد الزواقه، اجي شوف فيها الباج ديالها هنا باش تبان لهم الفكرة ديال التفريشه ديالها كيفاش دايره. الثوب كيفاش داير بعدا. كيفاش الثوب كيفاش داير. هذا ماشي غير كنخيطوا الثوب ولا شي حاجه، هو جاي الثوب بحال هكا، عنده هاد la bande هادي في ال face، وعنده هنا هاد le reste هذا ديالو matelassé. علاش؟ ديما حنا دابا الجديد، الناس عرفتي باش ما يجيوش هذا مشارجي بزاف، باش كيعطي ديك الشوفه شوية كيكاسي، باش ما يجيناش simple وما يجيناش chargé. باش ما يجيش كله فيه هاد الزواقه. باش كنخرجوا عاوتاني شوية على المألوف، اللي كيبغي شوية عاوتاني يبدل، ولكن بشي حاجة وحده اخرى. ما غاديش نبدلوا عاوتاني نديروا matelassé اولا نبدلوا عاوتاني نديروا uni، يعني خاصنا عاوتاني شي حاجة اللي مختلفه. واللي بغى هذا حتى هذا بحال هذا يديروا في المخدة يجينا هنايا ويجي اللور ديالها matelassé. تقدر تجي حتى هي. يعني كل واحد والفكرة دابا كيفاش غيبغي يخدم. هذا مطروز اللي ما فيهش الورده ولا البوكي. هذا داخل داك الباج، اللوينات ديالهم شوية خرجنا شوية داك اللوينات. هذا ماشي. هذا ال vert royal، عندنا بحال هكا، turquoise، عندنا هذاك بحال هنا ال nude، بحال rose ال rose nude، nude، عندك هذا عندنا بحال شوية البوردو. ماشي البوردو. و le vert eau. وهادو اللوينات جاو artisanal، شي حاجة اللي شوية تقليدية. التقليدية ديالها، وعطات مع الارضية باش ولا تفرشات شي تفريشه ولا شي عاوتاني خياطة. دخلت واحد عاوتاني. la touche خفيفة من هاد اللوينات هادي. اي لون اختارينا هنا ندخلوا منها غير واحد la touche خفيفة غيجي روعه. عجبتني صراحة الفكره. يعني دابا وضح لك كي زوينة. دابا ديال الفكره. اجي تشوفي وهذا معايا اللون هو ديالها هذا. الثاني اللي في ال beige top ديالها. ديال الطلميطه. voilà. وهذا هو اللي نقدروا نخدموا به في الخديه ولا نخدموا به انا نسرح لك الثوب باش يبان لك voilà، هنا شوفوا اكثر. الثوب كيفاش كيجي، كتجي شي فيه غير la bande. راه كلشي جاي بحال هكا مطروز، ماشي مخيط او لا. شي ها وداخل فيه عاوتاني هذا الوان وحدين اخرين، l'orange وهذا ال bleu، عندنا ال bleu nuit، اللوينات ديالو اللي غزالين. غزالين صراحه. ها انا هذا غيبقى في التخفيضات ديال راس العام. دائما. ياك؟ حنايا دائما في التخفيضات. انا حنا نحاول انا باش نبين لك حتى هذا اللون هذا. هذا يبان لك اللون نشوفوه في التفريشه. يبان لك في التفريشه. حنا حطيت لك هنايا غير غنشوفو باش التفريشة هنايا. نقربك للصورة اكثر. ياه. الشيء كيجي بحال هكا، وناخذ هذا بحال هكا كيجيك في المخده. لون زوين، جوج ديال les cordonniers. cordonnier. le beige. راه كاين فيه واحد ال bleu ما حاط. وفيه le bleu قلت كاين لي. ال bleu باقي غير هذا باقي يدخل غادي لنا يدخل. جينا جديد. اللون الثالث ديالو فيه ثلاثة ثلاثة التلوينات. الالوان، الثمن ديالو 230 درهم. 230 درهم. تخفيضات راس السنه. السنه. وشوفوا لي la couleur اللي محطوطة هنايا جات غزاله معاه، حيت déjà كاين اللون. اللون هذا راه ماشي ديالو. هذا ماشي ديالو، ولكن حيت راه اجي تشوفي ديال بحال الصاري voilà، بحال هكا ولكن ناخذوا شوفوا ليها. ناخذوا بحال هكا ال bleu. تقدر ياه. اللي بغى يكاسي بال bleu هنا كيفاش غتجيه التفريشه. صراحة كتجي غزاله. زويونه. le bleu كيجي واعر. اي bleu مع كدير من واحد la touche خفيفة كيجي غزال. كيجي غزال. 230 درهم. ونمشيو ندوزو عاوتاني ديال زواقه الزواقة جديده. جديدة. هي هادي. انا مشيت لهادي، هادي عجباني حيت مازال عندنا الجديد. دابا كل زواقه كندخلوا فيها لون اللي مختلف إيه. باش يبقى عندنا عاوتاني داك le choix ديال le choix الالوان. كبير لل client. ديال الالوان. عندنا هذا ال rouge brique هذا. بالنسبة بحال دابا كنا كندخلوا ال mélange ديال الباج والخضر، ال beige وال noir. اللي كيبغي هذا ال rouge brique يعطيه شوية ديك الشوفه ديالو اكثر من هذوك اللي caledo، اكثر من les coussins، يعني كاين اللي كيبغي يدخلوا في les accessoires، كاين اللي غيبغي مثلا الصالون. يعطي ديك اللمعة ديالو بزاف، ولا اللي عنده les séjours بغى يخدمو كاملو بحال ال ولا تخدم كامل يجي غزال. صراحة فيه مكتوب غزال. هذا. الخدمة ديالو فنه ما شاء الله. وداخل فيه هاد ال doré هذا اللي تكاسا به في les caledos، les coussins بحال هكا يجي زوين. شتي دخلنا غير des ال doré. coussins. هذا نقدروا نديروا له matelassé في البيج الا ما بطبيعة بغيناش كاع الحال. داك l'orange يمشي نقدروا هذا نديروا كله. طلميطه ندخلوا معاه في هذا اللي الفرماجات. الفوق هذا. وهذا واش يكون معاه خارج معاه في la gamme ولا كاين هو مع الباج. هو مع هو مع الباج. الباج، غير هذا كيبقى زعما ندخلوا معاهم بجوجهم. بغا يمشي ناخذو مع ال rouge brique ناخذو، بغينا ناخذو مع الباج الفوق ناخذو. Alors شوفوا لي الخديه كيفاش كتجي، الخديه زواقه ديال بلدية، الطروز بلديه. voilà. 100%. شا باش شوفوا توضح ليا. لك. voilà هانتوما، alors عندنا فيها البيج. وعندنا فيها ال rouge brique. le rouge brique، الثمن ديالها حتى هي غتبقى 230 230 درهم. درهم في تخفيضات راس السنه. دائما ودائما ال client حنا مع شوف الزواوق. الحمد لله في هذه السنة غيبقى لهم الاختيار، من ما عجبهم ياخذوا هذا، ياخذوه يدخلوه مع هذا، ديما في نفس الثمن، يعني في كلشي le choix. 230 درهم. 230 درهم كيدخلوا مع المحل وما غادي في 230 درهم، ولكن لا راه باقي عندنا بروكالات ديال 85، كاينه 95. حنا غير على المطروز. على المطروز. المطروز بوحدو غيبقى 230 درهم، ولكن عندهم les brocarts وعندهم وقول لي حوايج عرفتي ما أخرين بطبيعة تهليتش الحال. فيك، ديما انت كتبغي تدوي على ال client ديالك وعلى المتتبعين ديالك، ديما كتبغي لهم انك تقلبي لهم على الجديد وتقلبي لهم على ثمن مزيان. ها حنا جبنا لهم الجديد ديال 2025 وثمن مزيان في الجديد ودائما في التغيير. والتغيير راه والجديد. فاش كنقولوا جديد 2025 يعني خاص يكون الجديد. شوفوا لي الجديد. بما المطروز تحمل بال bouclette. الكلمة بمعنى. معنا داخل هذا عندنا مطروز. وعلاش سميناه مطروز bouclette؟ يعني الا شفتي ال bouclette فيه كيفاش الخدمة ديال مخدوم، ال bouclette، oui. فيه مخدوم هنايا في الطريزات ديالو. انا نعطيك في هنايا في الورده ديالو باش يبان لك كثر. ماشي معايا. صراحة top. حتى في اللوينات ديالو في هذا ال bleu ciel اللي خطير واعر. غزال. روعه، من اكثر اللوينات دابا اللي يلاه كيف حطيناها تمشى بزاف. alors بالنسبة للوينات اللي داخلين فيه، دائما قلتي لي كاين ال rappel ديال العود. ال rappel ديال العود، هذا حيت اللي اللوين دارج دابا هذا على الموضة. مشترك، يعني داخل في اللوان ديالو بثلاثه. كاين هذا اللون هذا. اللون ديال ال noyer. اللون ديال ال noyer باش ديال كيبغيو داك ال rappel اللي كيكون نفس الستادر كيكون في l'habillage، دابا ولات حتى في الزرابي ولا في les accessoires بزاف، يعني باش كيكون داك الترابط او داك ال rappel voilà، ما بين التفريشه وما وهكا. بين voilà. اللون الثالث شفنا le beige taupe، حتى هو نفسه، حتى هو حقه، حتى هو في التفريشه اللي اللون ديالو خطير. قال لي عطيته حقه. عطية حقه، حيت هذاك اللون من اللوينات اللي عزازين عليا انا. ديما في التفريشه ديما كنبغي انا كنميل ال taupe بزاف. علاش؟ حيت اللون اللي ما كيتملش. دابا راه كيجي عنده ال client يحسب شي لون اخر وكيصدق داير ال taupe. ضروري، حيت اللون اللي ما كيتملش، يعني الواحد ال client باغي عمرو غيندم على شي لون ديال ال taupe. وعجبتي تشوفي ليها ثاني الناس اللي كيبغوا دوك اللوينات الشريفين. انا حمقني ال beige، ال beige خطير صراحه. البيج دائما تيكون زوين. البيج انا اول سؤال كنسولو واش الصالون عليه الدرك، يعني معليش داكشي انه يتوسخ. كان مقر نديرو البيج. شي ملي كيكون مقر اول لون كنمشي ليه هو البيج. هو البيج كيبقى هو سيد الالوان، واخا يخرجوا الالوان دارجه على الموضة. كيفاش نديرو؟ كنغلفوا هاد الزواقه هادي باش ما توسخ، كره كاع الصالون فرشناهم بالبيج. شوفي لي، شوف الصالون، شوفي حتى اللوينات اللي داخلين. عرفنا حنا في معروفين حنا المغاربة الصالون تنخلوه بالهمه. ضروري كيبقى موقر ديما، ولكن دابا ولينا كنتجاوزوا هذه القضية. دابا حنا معروفين المراة المغربية شوف تقيسها في عينها ما تقدرش في الصالون. الصالون كلشي على الصالون، كتنوض مع الصباح كتجمعوا كل مرة. واخا هو الاول هو ما مسو حتى واحد. Alors اللي صالون موقر وما تيجلسوش فيه البيج راه زوين. اللي خاف من سنة عنده الوليدات وهذا كاين taupe. واللي déjà كنفرش بينهم بجوج بغى يخرج على شي لوين جديد كيف زواقات حدا الاخرين. تماما يرضي عليك. خلاص كاع حتى le rouge بغيك حتى هو. لا كاع اللوينات اللي من غير الباج ما يبانش فيهم، ما يبانش فيهم. سي حتى واحد القضية كنلاحظ في هذا الباج هذا راه ما كيشدش، واخا كيطاش ما كيشدش فيه الوسخ بزاف. produit تبارك الله كنسول. دابا الحمد لله. غير ما تكونش chaque jour كتجلس في هذا الصالون، الا كتجلس فيه مرة مرة معليش. بس ديال الدركه ديما تنعرفوها. حتى اللي بغيتي هذا، حتى اللي عنده شي ال ولا شي حاجة صغيرة وبغى ياخذ دوك اللوينات اللي بحال داخلين فيه شوية الالوان اللي روميين. ايه فيه le vert eau، فيه هذاك اللوينات اللي مفتوحين. الثمن ديالو هو 230 درهم، داخل حتى هو في تخفيضات راس السنة. ثلاثة ديال اللوينات فيه جوج ديال les cordonniers والبيج وجوج ديال les cordonniers. ومازال عندنا واحد الزويقه واحد اخر جديد اللي هو هذا نوعا ما كيشبه الصاري. لا هذا عاوتاني الزواقه ديالو مخصومه بشكل مختلف. شوفوا ليا ولا نجي نشوفوها هنايا باش يبان لك كاع اكثر. شتيها كيفاش مخدوم، هي كتبان بحال الصاري. علاش قلتها عليها قبل هذه؟ حيت ملي كنشوفوا دوك les bandes هكا تنفكروا الصاري. تقدر تخدم هذه المخدة الواحدة نقدروا نخدموها على جوج، يعني المخدة ناخذوها بحال هكا واقفة، هاد الزواقه هذه واقفة، بغينا نقلبوها ناخذوا هذه هي المخدة ناخذوها ناعسه ناخذوها. ملي كناخذوها فاليز ولا ما ناخذوهاش مقسومة من الفوق كتعطينا نفس ال face. هاد ال face اللي كتعطينا هنا هو اللي كتعطينا هنايا. D'accord. Alors فيه هذا جوج ديال les cordonniers ولا ثلاثة؟ فيه جوج ديال les cordonniers. فيه هذاك ولكن les accessoires هذاك matelassé. Matelassé بوحدو. Alors ولكن matelassé كيمشي بنفس الثمن اللي هو 230. بنفس الثمن 230 درهم. وكتقدر تخدم في الزواقه اللي بغيتي. كنا شفنا la gamme ديالو، يعني فيه le choix في الزويقات ديالو. D'accord. Alors فيه ثلاثة الالوان. فيه ثلاثة الالوان، فيه ال vert eau، وفيه هذا بحال ال gold اي تماما، وفيه هذا الخضيضر هذا، وعندنا فيه الاخضر او le vert kaki ولا ال vert militaire نفس التسمية. شوفوا ليا هانا شوفوا 230 ديالو دائما في الجديد. اللوينات برعاية le rouge brique و l'orange. ضروري في الوان. دابا حنا كنعطيك الجديد ديال 2025، راه هاد الوان غيبقاو نشوفهم 2025 كاملة. شوفي هذه كيفاش جات تخدمات، شوفي كيفاش جات عطا بالخيط هي كاملة جات هنا شيها حتى في الزواقه جات ديالها كتبان لك بحال مضبه. فهمتي؟ شتي ال design ديالها بحال ال ramage حيت فيها اللوينات هكا داخلين. وهذه راه في التفريجه كتجي زوينة. في الباج فيها جوج اللوينات ديال الباج، كاين هكا في الباج داخل فيه اللوينات، واللي بغى بحال هكا الباج اللوان ديالو اللي قرابين ليه اللوان dégradé ديالو le beige taupe وال doré. ال doré ها شتي. اييه. وكاين فيها عاوتاني الباج بالوان وحدين اخرين في الباج مختلفة هذه. يعني اللي كتعشق الباج ولكن عندها مشكلة في الالوان اللي خصهم يكونوا داخلين فيه الالوان ديالو، يعني غنلقاو الباج وفي le choix مختلف. كل وحده واشنو بغات على حسب les accessoires. ها الورده ديالها الكبيرة هذه تتحمق. ها هي شتيها باش يبان لك بالبوكي ديالها باللوينات ديالها. هذا ال cordonnet الثاني ديالو. اييه. وعندنا فيها ال vert، وفيها ال vert اللي دايما حاضر حتى هوايا في التفريشات. Le vert kaki حتى هو جا فيه غير le beige وهذاك le beige taupe ديالو بحال غادي لل marron شوية. Alors اربعة ديال اللوينات، ثلاثة ديال les beiges باللوينات مختلفين، وعاد عندنا le vert kaki. ال vert kaki ها هو. والثمن دائما هو 230 درهم. دائما في الزواقات ديال المطروز. تماما. شوف هاد الزويقه عاوتاني الجديد ديالها كيفاش مخدومة. هادي عاوتاني نقدروا نقولوا اللون في اللون داخل فيها غير شوية ديال l'argenté، شوية ديال ال doré، وشوية ديال ال taupe. تماما. الناس اللي تيبغيو اللوينات ادميين شي حاجة اللي ما مخلطاش. عندنا فيها ال cordonnet الثاني ديالها. Voilà، شوفوا ليا. Alors اليوم واحد le choix كبير في المطروز. زوينات. جبنا لكم الجديد ديال 2025 ولكن بثمن ديال ال solde. هانا. مع راس العام نيشان. مع راس العام. شوفوا ليا. شوفي ال top ديالها كيفاش جاي مخدوم. top وفيها غزال. واحد اللوين هذا. واو، هذا gris ciel هذا. هو تماما ماشي داك ال bleu jean. ماشي bleu عاوتاني باش جين، ما ماشي نكثرش عليهم gris. عاوتاني من اللوينات اللي مفتوحين، بحال اللي عندهم صالونات ضاويين. راه فاش غيفرج فيها التلوينه غتجي تعطي بحال اللي هذا في مفتوح. les accessoires شنو نقدروا نضيفوا فيه كلون من غير ال beige وال doré؟ من غير ال beige وال doré. شي لون عاطي للعين. اللي تقدري، هذا تقدري ندخلوا معاه حتى ال rouge brique، حتى هو راه يجي زوين. مزيان. حتى او لا ال rouge. ال gris او لا اللون اللي دخلنا معاه حتى هو يجي مزيان. ايه، ضروري هو نديرو شي لمسه هو اللي ضروري. فاتحة باش تبان. اللمسة اللي كتبغي واللي كيجي مع احسن هو ندخلوا شي délavé بحال هكا في ال doré او لا. ديما ال doré هو اللي غيزيد ديك اللمعة لا، هو ديالو. ال doré مفروغ منه، ضروري oui. يكون هو. تماما، حتى الا بغينا ندخل مع واحد la touche ال rouge brique ولا اننا نكاسيو بلون واحد اخر ما نقدروا نديروها. زايد بغينا نخدموا حتى في اللوينات ديالو، اللون في اللون، ان ندخلوا les accessoires بحال هكا في ال bleu حتى هو يجي غزال. Alors الثمن هو 230 60 درهم. درهم دائما. انا الناس اللي بغاو بروكار راه كاين. اللي بغاو البروكال كاين، اللي بغاو المطروز كاين. وفاش كندويو على الصالونات ما نساوش واحد الحلقة اللي مهمة اللي هي الحلقة العود. المفقودة اللي هي العود. اللي اللي هي اللي كنبداو بها، هي الاولى. اللي ديما قبل ما كنبداو نطلعوا. بها. دابا حنا خلينا هي الاخرى، يعني فاش ما كنزو غتشوفي، ها شوفي تبارك الله، غتجي ديك الحلقة اللي غنعطيو فيها ال détails وغنعطيو فيها حتى هي الجديد وشنو الجديد في 2025. ان شاء الله قريبا. غير هي غتكون حلقة حيت خاصة على غنشوفوا العود. فيها داك الشيء بزاف كنوجدوا ليها. حنا تنوجدوا ليها وتيسالي حتى هو les commandes ديالو. ديال الناس باش ما ديالنا، باش حيت كنبغيو نشدوا des commandes كنعطيهم حقهم. Voilà. كنعطيهم الوقت هادشي علاش ما ديالهم. بغيناش نبانو، حيت بزاف voilà. الناس قالوا امتى غتصوروا العود. oui تماما. قريباً ولكن إن شاء غير الله. عندنا دابا les commandes ديال 2024 حيدوا بعدا. نساليوهم باش نبداو ان شاء الله صفحة جديده. ان شاء الله. Alors ولكن العود ما بغيناش ندوزو مرور الكرام، بغينا نشوفوا هذا الجديد في ال 3D. بالنسبة لهاد الزواقه. شي باش تجينا مختلفة عاوتاني على هاد الزواقه الاخرى، سواء بغى الواحد اننا نخدموها بحال هكا كاملة. في التحت، بغينا نخدموها بحال هكا في الفوق. Oui. وبالنسبة لهذا، هذا راه غير lettre مصبوغ في لون noyer. علاش دخلنا هذا ما دخلناش placage؟ باش اننا نلعبوا على اللوان اللي بغينا. ولينا دابا في الجديد ديال 2025 نلعبوا جوج dégradé ات ديال اللوان ديال العود. نختاروا اللون noyer مع اللون ديال بغينا بحال هكا ديال اللون في اللون، بغينا ندخلوا الشال. باللوان مختلفين، ندخلوها باللوان مختلفين. Voilà. Alors دايما موديل محطوط في المحل، راه عنده بزاف ديال الموديلات. موديلات إن شاء كاينين الله ديال العود. غتكون حلقة خاصة على هذا تشوفي هنا العود. ال côté باش يبان Voilà. لك اكثر، ها هو. ياه، نشوفوا حتى شي. ال côté كيفاش مخدومه. بحال هكا بادي بال 3D كامل، وعندنا هاي. الالوان نتوما اللي كتحكموا فيهم بطبيعة الحال. المهم غتكون حلقة ان شاء الله خاصة خاصة على للعود، وغندوي العود. وغنعطيو حتى هو حقه ب les détails ديالو. ديالو، أكيد. كما تعودنا مع الناس، يعني في l'atelier ديالنا المحل راه هو هذا، ولكن ان شاء الله فاش غنصوروا العود راه غنصوروه l'atelier ديالنا ديال العود. واللي بغى شي حاجة راه هذا هو المحل في درب عمر، زنقه حميده الكراري، لا في تويبات. اللي بغى الثوب مرحبا، اللي بغى غير العود مرحبا، اللي بغى غير الماطله مرحبا. انا غنصور لكم العنوان دابا باش تعرفوا كيفاش تجيو للمحل. ان شاء الله. الناس الجداد، اما الناس القدام تبارك راه الله هما متعاقدين، استثناء نهار الحد. اللي بغى سفيان يعيط له قبل ويدير معاه موعد وراه يجي يحلو المحل ويشوف اللي بغى. اغلب اللي بحال هكا غيتعطل شي حاجة غيتصل بينا ولا نتسناو، ما كاين حتى مشكل. المهم باش يكونوا عارفين، حيت النهار كامل ما كتحلوش. ما كنحلوش النهار كامل حنا، انه كيكون عندنا الحد يوم عطله. حنا نوزلوا عند الرغبة ديال المتتبعين ديالك خارج كازا. اللي كيكونوا برا على كازا وكيبغيو يديبلاصاو وما كيكفيهمش الوقت انه باش عندهم غير الحد. حتى حنا ما كان الحمد لله كنبغوا اللي بغى يقضي الغرض مرحبا. مرحبا. عيط في التليفون. غير في التليفون كلشي كيتخدم، مرحبا، ما كاين حتى مشكل. شكرا لك خويا سفيان. الا جيتوا للمحل اكيد راه كتلقاو يا سفيان يا كتلقاو سهام في المحل. كاينه سهام. اللي مع مكلفة معك بالمحل. ولكن حنا راه كنتبعوا نشوف الخطوات ديال، يعني سوا ما لقيتوش، ولكن راه في la livraison ضروري كنكون حاضر. اكيد، ديما يعني اللمسة ديالو راه حاضره. كنتبعوا داك الشيء. شوف الصالون راه كيكون معكم حاضر من الاول ديالو حتى الاخر. حتى الاخر ديالو. شكرا سفيان، شكرا سهام. وسنة سعيده. السنة الجاية ان شاء الله. لكم الصحة والعافيه. بالنسبة لنا المحل البنك الشعبي هو هذا، هذه الزنيقه سميتها حميده الكراري، المحل هو هذا. وإلا جيتوا على لاله الياقوت كتدخلوا على la maison نيسان، الزنقة اللي فيها الشركة العامه، والمحل هو هذا جيمي ديكور.